السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم عند محترف العصافير. كنتمنى تكونوا مزيان وتكونوا بصحة جيدة نتوما والطويرات ديالكم. وبالنسبة للموضوع اللي غنتهضروا عليه اليوم، الطائر اللي غنعزلو هو طائر الميستي. وكما كنعرفوا طائر الميستي هو عنده واحد الجمالية اللي هي خاصة، وكيمشي من الطفرات، هو كينضم من الطفرات اللي هي سائدة للسيادة التامة. وأول مرة بان الميستي بان في 1968 من عند المربي نيكولاس إيريك، وكان طور منه وحسن من الطفرة ديالو. وكما كتعرفوا الميستي يعني عند بعض المربيين كيسميوه بالطائر على اللون ديال الجناح، كاين اللي كيقول ليه الماسي، كاين اللي كيقول ليه الضبابي، كاين اللي كيقول ليه الفضي. وهاد الاسامي كاملة كتطبق على هاد الطائر هذا. وبالنسبة للون ديالو اللي كيكون شاحب وميل يعني الالوان ديال الضباب، وتيكون في مشتقات ديال الالوان كاملة كيكون فيها، غير هو عنده واحد اللون اللي هو خاص به. وبالنسبة للميستي الطريقة ديال الانتاج ديالو يعني كاين ال single factor وكاين ال double factor. هو لا جاوز الانسان double مع شي pièce اللي كيعزلها كلاسيك، اما تكون double ولا هادي يعني كتطلب منه واحد الخدمة انه باش كتحسن من الجناح ديال الطائر باش يبان ال ramage. ال double كيكون بنسختين وال single كيكون بنسخه واحدة. يعني ملي كتهز double وكتعطي شي طائر اللي هو كلاسيك وكتعزل اللون انت اللي باغي تدخليه على الطيور، كيخرج الطيور اللي هي كتخرج فيها واحد، كيبان واحد ال ramage ديال الميستي اللي هو قليل، وال ramage الاخر كيبان ديال الطائر ديال الكلاسيك، يعني ما كيبانش التاثير اللي كيكون في الجناح، ما تيبانش مزيان. يعني احسن تجاوز باش انك تحسن من الصفة ديال الميستي هو يكون عندك ميستي double مع ميستي double، double factor مع ال double factor، تما هذاك الانتاج كيكون كيبان ال ramage وكيبان قوي، كيبان العش كامل double وكيبان بواحد الصورة زوينة. اما الا درتي single factor في الميستي وعطيتي شي pièce اللي هي كلاسيك او دخلتي على بعض الطفرات، هذوك الطيور اللي كتجي تجي فيها واحد العامل ديال الميستي اللي هو مخفف، ما كيبانش مزيان، التاثير ما تيبانش ديال الميستي على داك الطائر، كيبان قليل شوية، كياخذ من الطائر من اللون ديال الطائر وتياخذ من الجناح ديال الميستي، كيبان شي حاجة قليله. اما الا درتي double مع double، تما احسن تجاوز هو double مع double. يعني الانسان بلا ما يبقى يقلب كيفاش ننتج ولا هادي، الا انتجتي الطائر ديالك تجي بمستوى عالي، هو يكون عندك ميستي ذكر double والانثى يعني حتى هي double، الانتاج غادي يكون كله العش double، وكيبان ال ramage ديال الميستي الاول اللي تنقولوا ليه اما الضبابي او النوح، اما الفضي، اما الماسي، تيبان بواحد الشكل اللي هو براق. يعني هذا هو التجاوز ديالو اللي كنصح به الاخوان انه هو لا بغى يجاوز. ولا درتي مثلا عندك single ودرتي مع شي pièce اللي هي كلاسيك ولا هادي، الانتاج الثاني ما غاديش يجي بين في الصغار، هو راه pièce وحده كافيه انك تخدم بها، عوض ما كيتعطاش واحد ال ramage اللي هو لامع، كنقولوا السيادة التامة. يعني كتبان هو عندك pièce وحده اللي عندك في الميستي انك تخدم بها وتخرج الميستي، هو ما تيخرجش في واحد ال ramage اللي هو كثير، يعني الجناح ما تيعطيش واحد اللمعان، واحد داك اللون البراق، لون الضباب ما كيتعطاش. اما الا درتي double مع double، تما فين كتحصل على الطائر ديالك اللي انت باغي وكيعطي واحد الجمالية زوينة. وفيه خدمة الا بغيتي تدخلي على بعض الطفرات، راه فيه خدمة، فيه الجيل الاول والجيل الثاني. يعني الجيل الاول ملي كتجاوز double مع شي pièce اخرى من شي بعض الطفرات اللي انت باغي تخدم عليها، كتعزل من هذاك الفراغ، كتعزل واحد اللي كيكون مزيان وكتعاود ترجعيه للطائر اللي هو ميستي double. يعني كتعزل اي طفرة بغيتي واي لون بغيتي تخدم عليه في الميستي، كتشد ميستي double كتعطي لهذيك البياسه، سواء opaline سواء يعني بغيت تدخل على بعض الطفرات اللي هي جميلة، كتهز هذاك الطائر ديال الميستي double وكتدخليه. ملي كتحصل على داك الانتاج، ولكن الطائر اللي خصك تدخليه يكون double، مثلا violet double او opaline يكون اللون ديالو double. يعني كتهز من الفراخ واحد الفرخ اللي هو. كيكون يعني في الصحة جيدة، وكيكون يعني لمعان ديال الريش ديالو، ما كيكونش الريش ديالو خاسر ولا داكشي. كتهز هذيك البياسه سواء ذكر سواء انثى، وكترجع للطائر اللي كنتي خدمتي به double. تما فين كتحصل على طيور كتحسن في الصفة ديالها. يعني هذا هو الدور ديال الميستي. والميستي كما كتعرفوا طائر جميل ومحب المربيين ديال الطيور ديال الفيشر، وطائر اللي هو يعني الا دخل على شي طفرة كيعطيها واحد اللمعان وواحد كيزين ليها الجناح ديالها. وراه من الطفرات السائده، وديما كنعرفوا الطفرات السائدة راه كاينه السيادة التامة، وكاينه السيادة المشتركة، وكاينه السيادة غير تامة. وهذا راه من السيادة التامة، يعني نسخه واحدة تقدر تخدمها، يعني نسخه واحدة هو اللي كنقولوا single. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، وما تنساوش تابوناو وديروا لنا j'aime، واللي ما اشتركش يشترك باش ديما ان شاء الله فيما كان شي جديد ان شاء الله يوصل لكم وبكم، باش كنزيد انني نزيد نعطي الفيديوهات اكثر. وتحياتي الاخوان كاملين.